اهلا بيكم، معاكم حسام سمير بتاع ديزاين. ان شاء الله النهارده هنستكمل مع بعض سلسله الكورس الخاصه بتعلم الفوتوشوب. ده الدرس رقم 5 في السلسله ديت او في الدوره التعليميه ديت. بالتالي من خلال الدرس ده هنتعرف مع بعض على اول اداه في الادوات، وهي اداه الريكتنجل او اداه رسم الاشكال. وده هيكون درس النهارده من غير تفاصيل كتير. انزل اخبط اللايك المتين ويلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبتدي خلونا نصلي على الرسول الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. وزي ما شفت في مقدمة الفيديو ده الدرس رقم 5 في سلسلة التعلم أو في سلسلة الكورس ديت الخاصة بتعلم الفوتوشوب، واللي من خلالها هنتعرف مع بعض على أداة الريكتنجل وأداة رسم الأشكال، واللي مهم جدا إن أنت تعرفها لأن الأداة ديت بتستخدم بكثرة أثناء التصميم، وأداة مهمة جدا في شريط الأدوات التول بار بتاع الفوتوشوب. بالتالي حبيت إن أنا أعرفك أهمية الأداة ديت، والجزء ده مهم جدا ان انت تبقى عارفه. احنا كنا شرحنا في الدرس اللي فات الواجهه بتاعه برنامج الادوبي فوتوشوب او الانترفيس بتاع برنامج الادوبي فوتوشوب بشكل عام. شرحت لك ازاي ان انت تخصص الواجهه، شرحت لك التفاصيل بتاعه فتح النافذه بتاعه الديزاين الجديد، ازاي ان انت بتفتح صوره، وكنت طلبت منكم التاسك ده في ناس كتير عملته وشاركت بيه على الجروب. بالتالي حابب ان احنا نستمر في السلسله ديت، فيلا بينا بشكل عملي على البرنامج. ننتقل للجزء العملي. اول حاجه هتروح تفتح برنامج الادوبي فوتوشوب بتاعك. بعد كده هنيجي هنا ندوس كرييت نيو او انشاء صفحه عمل جديده. هنفتحه باي مقاس، وليكن انا هنا هختار مقاس الاي 4. انا كنت شرحت الكلام ده بالتفصيل في الحلقات اللي فاتت، بالتالي مهم جدا ان انت تكون اتفرجت على الحلقات ديت من سلسله الكورس. هسيبها لك تحت في وصف الفيديو في علامه الاي، تقدر تتابع الدوره بالكامل من خلال اللينكات ديت. بالتالي انا هاجي هنا ادوس برنت واختار A4 مقاس ال A4. انت تقدر تفتح اي مقاس وهدوس كرييت. هبتدي يفتح معانا البرنامج نافذة العمل بتاعته. احنا في الحلقة اللي فاتت عرفنا ازاي ان احنا بنقدر نخصص واجهة البرنامج، وازاي ان احنا بنظهر شريط الادوات او التول بار بتاعنا بحيث ان هو بيكون بالشكل المختصر ده في الشكل الستاندر. بندوس على السهمين دول بيبتدي الحاجات كلها تظهر معانا او التولز كلها تظهر معانا. بالتالي الكلام ده كله احنا شرحناه بالتفصيل، تقدر تتابع الحلقات زي ما قلت لك. النهارده احنا هنشرح اداه الريكتنجل تول او اداه رسم الاشكال، وهي الاداه ديت اللي عندنا. الاداه ديت لو جيت دوست عليها كليك او جيت وقفت عليها هتلاحظ ان هو بيدي لك اسمها اداه الريكتنجل تول، والشورت كات بتاع الكيبورد بتاعها وهو في الحاله دي حرف اليو. بالتالي الاداه ديت لو جيت دوست عليها كليك بالماوس هيطلع لك مجموعة خيارات تانية. الأداة بتضم الريكتنجل تول، ودي اللي بترسم المربع والمستطيل. عندك الإليبس تول، ودي اللي بترسم الأشكال الدائرية والأشكال المقوسة. كمان عندك الترينجل تول اللي بترسم المثلثات. بالتالي هنتعرف على كل الأدوات ديت دلوقتي. وبشكل مبسط ده شكل الأداة من بره. تدوس عليه كليك بالماوس عشان يبتدي يطلع لك الخيارات بتاعته. هنشرح اول اداه اللي هي اداه الريكتنجل تول والخاصه برسم المربعات والمستطيلات. بالتالي مجرد ما هتدوس عليها هيبتدي عندك هنا فوق شريط الخصائص بتاع الاداه ديت ان هو يظهر معاك بالمنظر ده. الشريط ده عندك هنا حاجتين. لو جيت دوست هنا على المنحنى ده او الشريط القائمه ديت هيبتدي يظهر عندك خيارات. الخيارات دي يهمني فيها ان انت تكون مختار شيب مش باز. شيب للرسم وباز للتحديد. دايما اعرف الفرق ما بين الاتنين دول، شيب للرسم باز للتحديد، وهنتعرف على الكلام ده بشكل عملي دلوقتي. ليكن انا هنا هاجي فوق اختار شيب، وهنا بتبتدي من خيار الفيل ده ان انت تختار الالوان اللي انت حاببها او اي لون انت حابب تختاره او ترسم بيه. وليكن انا هنا اختار اللون الاحمر. عندك هنا بعد كده هبتدي انا هنا اخترت خلاص اللون الاحمر. انت تقدر تختار اي لون انت حابه. بعد كده هبتدي اجي هنا في صفحة العمل بتاعتي وامسكها بالماوس بتاعي وابتدي ان انا ارسم. هتلاحظ ان الرسم بتاعك بدأ ان هو ينزل بالشكل دوت. الاداة ديت تقدر ان انت تخصص فيها حاجات في الرسمة بتاعتك دي. بمعنى ايه الكلام دوت؟ بمعنى ان انت عندك حاجة هنا اسمها، لو لاحظت فوق حاجة اسمها ستروك. الستروك ده بكل بساطة هو الخط الاسود
اللي بيحدد الاداة دي من بره. الستروك ده ممكن تيجي تدوس عليه تختاروا اي لون فيتغير معاك بالشكل ده، او انك تقدر تيجي هنا عند العلامة البيضاء اللي فيها الشرطة الحمراء ديت تدوس عليها. بالمعنى التالي اصبح عندك شكل مستطيل ولكن لا يحمل ستروك، يعني مفهوش خط محدد من الخارج. لو عايزين نرجع الستروك ده مرة تانية تيجي على الايقونة اللي جنب كلمة ستروك ديت وتيجي تختار اي لون انت حبه، وليكن انا هختار اللون الاسود ظهر عندي مرة تانية باللون الاسود. طيب انا حابب اخفي الستروك مرة تانية، هاجي ادوس هنا واختار الابيض وعليه علامة حمراء، شرطة حمراء، بالتالي مش هيرسم معايا ولكن مفيش خطوط ستروك من الخارج. كمان الستروك دوت تقدر تتحكم في السايز بتاعه، وليكن انا هنا هرجع اختار لون اسود عشان يظهر معايا. زي ما انت شايف السايز بتاع الستروك الاسود ده صغير، تقدر عن طريق الرقم اللي جنبه دوت ان انت تزيد فيه، وليكن انا هخليه 20 وادوس انتر. لاحظ ايه اللي حصل معايا، الستروك او الخطوط المحددة حوالين الشكل الريكتنجل اللي احنا رسمناه زاد حجمها او زاد القطر بتاعها. وبالتأكيد كلما ارتفعنا في الرقم ده ودوسنا انتر كلما الحدة بتاعته زادت. ممكن نرجع نقلله عن طريق ان احنا ندوس واحد وندوس اوكي، فبالتالي اصبح فيه ستروك ولكن صغير زي ما انت شايف. وخلونا نلغي الستروك مرة تانية، فبالتالي هدوس على الايقونة دي وهاجي هنا على العلامة البيضاء اللي فيها شرطة حمراء ادوس عليها، بالتالي هيلغي لي الستروك. وكده اتعلمنا اول اداة، ولكن حابب كمان اعرفك حاجة في الاداة ديت اثناء الرسم. خلونا نحذف الشكل ده. الاداة ديت وانت بتستخدمها هروح مرة تانية اجيب اداة الريكتنجل تول اهو، واختار المرة دي اللون النبيتي ده والغي الستروك. خلاص اتعلمنا الكلام ده. الاداة ديت وانت بترسم بيها لو انت بتمسك بالماوس بتدوس كليك وبتسحب بالشكل ده، هيبتدي يجي معاك لشكل مستطيل لشكل مربع، ولكن عمرك ما هتظبط الشكل المربع ده. بالتالي عشان تظبط الزاوية الاربعة ويطلع معاك شكل مربع، هتدوس وانت بترسم او انت بتشد كده في الكيبورد شيفت مع حرف الالت في الكيبورد في نفس الوقت، فهيبتدي لاحظ معايا بدأ الرسم يكون متوازي الاضلاع في الاربع اتجاهات، بالتالي اصبح يرسم معاك مربع بكل سهولة. بينما لو شلت ايدي من على الشيفت والالت لاحظ ايه اللي هيحصل، هيبتدي تاني الشكل يترسم معايا بطريقة حرة. ممكن اخليه مستطيل، ممكن اخليه مربع، ولكن لو عايز ارسم بشكل مربع هبتدي ادوس شيفت الت وانا بسحب هبتدي يجي معاك مربع، بالتالي اسيب يظهر عندك مربع متساوي الاضلاع بالطريقة ديت. ودي طريقة رسم المربع، فحبيت برضو اشرحها لك واحنا شغالين مع بعض. كمان عايزك تلاحظ حاجة عندك هنا في الزاوية او كورنر ده كيرف، الكيرف ده بيجي بدوران. طيب لو انا مش عايز فيه دوران وعايزه يكون باستقامة حادة، يعني بدرجة قائمة 90 درجة، بالتالي هعمل ايه عشان ما يطلعش كيرفات فيها دوران؟ هبتدي ان انا برضو اروح لأداة الريكتنجل واختار كل حاجة زي ما اتفقنا، ولكن المرة دي عايزك عينك تبقى على المربع دوت. المربع ده هتلاحظ جنبه في علامة التقوس او علامة الكيرف زي ما انت شايف. المربع ده عليه قيمة 20، كلما زدت الرقم ده زاد معاك الكيرف اللي انت هتاخده ساعة الرسم. ولكن لو خليته 0 ودوست انتر وجينا نرسم مرة تانية مربع، ندوس شيفت الت عشان نرسم مربع مش نرسم مستطيل، اصبح معانا الشكل عشان احنا دخلنا هنا فوق القيمة 0. لاحظ الفرق، اصبحت الزاوية 90 درجة مفيهاش دوران. بالتالي ده الفرق ما بين 90 درجة وده الفرق ما بين الرسم بشكل دوراني. كده احنا رسمنا اول شكل معانا او اتعلمنا اول شكل معانا وهي اداة الريكتنجل تول. خلونا نمسح الاشكال ديت. من تحت هنا عندك علامة الباسكت تدوس عليها يمسح معاك ليارات الاشكال. وخلونا نروح لتاني اداة معانا وهي الاليبس تول او اداة رسم الدائري. بالتالي هنيجي ندوس كليك، والمرة دي مش هنختار اداة الريكتنجل، المرة دي هنختار اداة الاليبس، فهندوس عليها كليك فاصبح هنا شكل الايقونة بتاعت الاداة مختلف معانا.
نفس الكيفية فوق، نفس الشريط الخصائص بتاع الأداة اللي فاتت هو ما اتغيرش، ولكن هنا بس الجزء اللي هو بتاع الكيرفات او المنحنى هو اللي اختفى وظهرش معانا، لان كده كده احنا بنرسم دائرة وهي كلها منحنيات، فبالتالي مش مهم خالص ان هو يكون موجود. عندك نفس الكلام هنا، عندك خيارين شيب وباز. شيب للرسم، باز للتحديد، وهعلمك يعني ايه باز دلوقتي. فبالتالي هنختار شيب عشان احنا عايزين نرسم، وهنيجي برضو بنفس الكيفية نختار اللون اللي احنا عايزينه. وهنا لو انت عايز ستروك يعني خط خارجي او مش عايزه فبتلغيه بنفس الكيفية اللي اتعلمنا بيها. وهنبتدي هنا ان احنا نرسم ونسيب الدايرة، فهتنزل عندك بالشكل ده. طيب الدايرة ديت لو انا حبيت اضيف لها ستروك زي ما اتعلمنا، هاجي مرة تانية جنب كلمة ستروك هدوس على المربع بتاعها واختار اللون اللي انا عايزه، فاصبح للدايرة خط خارجي اللي هو خط الستروك. طيب انا عايز ازيد القيمة بتاعته او ازيد الحدة بتاعته، فهاجي للرقم اللي جنبها وابتدي ان انا اضيف وليكن 20 وادوس انتر. هبتدي نلاحظ التغيير، الخط الستروك زاد. عايز الغيه ادوس جنب على المربع بتاع الستروك وادوس ابيض مع علامة الشرطة الحمراء، فيبتدي يختفي معانا مرة تانية. طيب انا حبيت ارسم دايرة جنب الدايرة ديت، بالتالي هروح اعمل من تحت لاير جديد. تحت جنب علامة الباسكت هتلاقي علامة ورقة فيها علامة زائد، هتدوس عليها هيعمل لك لاير جديد في المنطقة دي. هتبتدي تروح لأداة الإليبس مرة تانية وهنختار لون تاني وهنبتدي نرسم. نقدر ان احنا نرسم 100 أداة بنفس الكيفية ديت. لكن برضو حابب اعلمك تركاية او تفصيلة صغيرة مهم ان انت تعرفها اثناء ما انت بترسم. لو انت بترسم بشكل حر ممكن يطلع معاك الشكل تقوس كده او شكل دائري عادي، ولكن انت لو حابب ترسم شكل دائري القطر بتاعها متساوي، فبالتالي هنعمل زي ما اتعلمنا المرة اللي فاتت في الاداة التانية. هتدوس شيفت مع الت هيبتدي يعمل معاك شكل دائري القطر بتاعها متساوي، فهتكون دائرة متساوية بالشكل ده. بينما لو انا مش دايس شيفت والت لاحظ عمري ما هجيب الشكل الدائري المظبوط زي الشكل التالي. بص لاحظ الفرق. بالتالي اتعلمنا كده تاني اداة معانا. هنروح بعد كده لأداة الترينجل تول، وهي اداة الخاصة برسم المثلث. هنيجي ندوس عليها كليك هنا ونختار مثلث، فيبتدي شكل الايقونة يتغير معاك هنا الاداة. وبرضو بنفس الكيفية فوق عندك الشيب والباز. شيب للرسم، باز للتحديد، وهنا تقدر تختار الالوان زي ما اتعلمنا، وهنا الستروك زي ما اتعلمنا. ولكن لاحظ مرة تانية رجع هنا معاك اداة المنحنيات في شريط الخصائص اللي هو بيعمل لك الكيرف الدوراني، وده لان ممكن نرسم مثلث بالشكل ده، وممكن نيجي فوق نزود في القيمة ديت ونخليها 25 وندوس انتر، ونيجي نرسم مثلث تاني. لاحظ الفرق. خليني اعمله بلون مختلف، لكن خليه احمر عشان يبان الفرق. لاحظ الفرق ما بين الاتنين. ده اللي اترسم واحنا مخليين هنا القيمة 0، فاصبحت الزاوية 90 درجة زي ما انت شايف او سن مثلث. ولكن لما زدنا في المنحنى او اداة المنحنى 25 ودوسنا انتر وجينا رسمنا تاني، اصبح معانا كيرف دوراني او منحنى دوراني. كمان بنفس الكيفية في الأداة ديت لو انت حبيت ترسم مثلث متساوي الأضلاع، يعني انت ممكن ترسمه كده وممكن تخليه متساوي الأضلاع، فبالتالي تقدر برضو تدوس شيفت والت في الكيبورد مع بعض، فارسم لك مثلث الأضلاع بتاعته التلاتة متساوية قد بعض، كلهم زاويات قائمة، بالتالي هيطلع معاك مثلث كامل. طب انا عايز ارسمه من غير شكل دوراني او كيرف، فبالتالي هروح لأداة الريكتنجل تول مرة تانية، وفوق في أداة الكيرف او علامة الكيرف ديت هدخل القيمة 0 وهدوس انتر وهرجع ارسم مرة تانية وانا دايس شيفت والت عشان يرسم معاك مستطيل متساوي الاضلاع. والمرة دي لاحظ مثلث بالفعل. بالتالي دي كانت أداة الترينجل تول بشكل مبسط. بعد كده عندك أداة الرسم السداسي وهي الأداة التالية، فبالتالي تقدر تدوس عليها وهيظهر عندك شكل الأيقونة مختلف
المرة دي برضو بنفس الكيفية، عندك هنا فوق شيب للرسم، باز للتحديد. هنا تقدر تغير اللون اللي انت عايزه، وليكن خلينا نختار لون جديد خالص ما استخدمناهوش قبل كده. برضو عندك الستروك اللي هو الخط الخارجي لو انت حبيت تحدده، وتقدر تبتدي ان انت ترسم زي ما انت شايف. ده رسم لك هنا الشكل سداسي او الشكل الخماسي، بالتالي دي الاداة بكل بساطة. تقدر ترجع تغير اللون بتاعها، وليكن خلينا نخليه باللون الارجواني او اللون الموف بالشكل ده. طيب انت برضو تقدر تحدد ان انت تخليه ساعة الرسم الحواف بتاعته اللي هنا ما تبقاش مثلثة، تبقى فيها عملية دوران او منحنيات. بالتالي تقدر تيجي عند القيمة ديت وتدوس 6 وتدوس انتر مثلا، وتيجي ترسم واحد مرة تانية مختلف. بالتالي هتلاحظ ان المرة دي مبقاش السن مثلث، اصبح السن فيه دوران، وكلما زدت في القيمة كلما زاد الدوران معاك. كمان عايزك تلاحظ حاجة، احنا هنا رسمنا شكل خماسي الاضلاع، يعني 1 2 3 4 5. طيب انا لو عايز ارسم سداسي او سباعي او ثماني، تقدر من خلال علامة الشباك اللي هنا ديت، هو مكتوب فيها 5، تقدر ان انت تدوس وليكن 6 وتدوس انتر وترجع ترسم مرة تانية. لاحظ الفرق المرة دي، خلينا نعمله بلون مختلف. لاحظ الفرق المرة دي، اصبح عندك 1 2 3 4 5 6، اصبح الشكل سداسي بينما الاولاني خماسي. يبقى هنا نقدر نحدد من خلال الرقم دوت كلما زدنا فيه نحصل على عدد اضلاع اللي احنا كاتبينه. بعد كده عندك اداة اللاين تول، ودي باين من اسمها جدا. نفس الخيارات فوق، شيب للرسم، باز للتحديد، وتقدر تختار اللون اللي انت عايزه، وليكن انا هخليه باللون الاسود عشان يظهر. بكل بساطة هي اداة رسم خطوط مستقيمة، او تقدر ترسم خطوط افقية او رأسية زي ما انت حابب بكل بساطة. طيب انت حابب تزود سمك الخط دوت او حابب تزود الحجم بتاع الخط دوت، تيجي عن طريق العرض بتاعه هنا تدوس 5 او تزيد في القيمة، خلينا نزيده 10. بعد كده نرجع نرسم مرة تانية. لاحظ الفرق، ده اصبح سميك اكتر من اللي قبله، بالتالي كلما زدت في العرض هنا اصبح السمك بتاعك اعلى. ودي الاداة بكل بساطة. بعد كده هنرسم نتعلم اخر اداة معانا، وهي اداة الكاستم شيب. ودي بكل بساطة لما بتدوس عليها هيطلع لك نفس الخيارات فوق، اللي هي شيب للرسم، باز للتحديد، وعندك بعد كده اختيار الالوان. يعني ايه كاستم شيب؟ كاستم شيب دي يعني انت تقدر تحمل اشكال جاهزة مسبقا من خلال الانترنت، وتقدر ان انت تضيفها للبرنامج. فلما تيجي هنا تظهر عندك زي الاشكال اللي البرنامج مديهالك ستاندر في الحتة ديت. لو جيت لاحظت هتلاقي كلمة شيب وتدوس عليها المربع ده يطلع لك حاجات البرنامج مديهالك ستاندر. تيجي تفتح اي فولدر تدوس عليه كليك يفتح لك حاجات البرنامج مديهالك بشكل اوتوماتيك. ليكن خلينا ناخد الرسمة ديت، تيجي ترسم. لاحظ اصبح معاك شكل مركب باللون اللي انت مختاره وبشكل انت جبته عن طريق الانترنت. تقدر عن طريق جوجل تكتب شيبس فوتوشوب وتحمل الاشكال اللي على كيفك وتنزلها في البرنامج. كمان عندك اشكال بقى كتير، عندك هنا اشجار، عندك اشكال تانية تقدر ان انت تتعرف عليها من خلال استخدامك للبرنامج. انت مجرد ان انت تختار كاستم شيب او شكل محدد هيظهر لك الخيارات دي. هنا تختار شيب عشان يرسم معاك، فيل عشان تختار الالوان، ستروك للخط الخارجي، ومن ايقونة شيب دي تقدر تختار من الخيارات اللي البرنامج بيديها لك بشكل اوتوماتيك. دي موجودة في جميع برامج الفوتوشوب او الاصدارات الحديثة منها. وليكن هختار شكل الوردة واختار وليكن لون اورنج، واجي ارسم وردة. هتلاحظ اصبح معانا شكل وردة. وده بكل بساطة اداة الريكتنجل تول او اداة رسم الاشكال اللي معانا. وبكده احنا اتعرفنا على شريط الخواص بتاع كل اداة وازاي بنتحكم فيها. وبكده
وبكده خلصنا الجزء ده من الكورس بتاعنا، واللي من خلاله تعرفنا على اداه الريكتنجل وازاي ان احنا بنخصصها وبنقدر ان احنا نرسم بيها الشكل اللي احنا حابينه. ده كان الجزء الخاص بالكورس النهارده. اتمنى ان الحلقه تكون خفيفه عليك. كمان اتمنى ان انت تشارك بالمهمه او التاسك المطلوبين منك النهارده للحلقه ديت. مهم ان انت تشارك في التاسك دوت عشان المعلومه تثبت في دماغك. بالتالي مطلوب منك النهارده ان انت ترسم باداه الريكتنجل او اداه رسم الاشكال شكل طالع من قلبك. الشكل ده تعبر بيه عن اللي جواك وتحفظه وتشاركني بيه على جروب الخاص بالفيسبوك اللي سايبهولك تحت في وصف الفيديو، عشان مهم جدا ان المعلومه تثبت في دماغك. كمان مهم ان انا اشوف التطبيق العملي بتاعك بحيث لو عندك اي مشكله اقدر اساعدك فيها. اخيرا اتمنى ان انت تنزل تحت تدوس لايك او اعجبني للفيديو دوت. كمان تشاركني بكومنت برايك بحيث ان انا اقدر اطور المحتوى بتاعي، وفي نفس الوقت ان قله التفاعل بتاعك بتقتل المحتوى بتاعي، بيخليه ما يظهرش لعدد كبير من الناس. فبالتالي اتمنى ان انت تدعم الفيديو ده وتدعم المحتوى التعليمي بتاعي بانك تدوس تحت لايك. كمان ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل اشعارات القناه. كان معك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.